كمت قبريه تولنا تونكا يسمع معنا لذي خوين قل نافتا بوتر على حدنا كنتنا ولا نقدر نقول صارت مفتوح المسألة خلص لا تقولي كسرها كايو لا خاسي كسرها كايو تدخل خاخ ناينا حاجة الرأيو ناينا حاجة الرأيو أنا ودي 9 عمتي سخاود 8 عمتي كسرها كاي حق خايو كبراتنا فتواتن تقاتلتي مدب سبوين تامس سراوي تغرايز جمروناي تقاومو منقسقاس ازيو بستطنا خرم ملكعوز قص علي مسل سراوي تغراي تعقستو ونز تسانقاقاي مسل لما عنتي عب اقلع ز تخايدنا تقاومو منقسقاسن زسعبو وطر زملكت زرزر حبريتانا بخم كنبلينا بحافشا منقسقاس سراوي مكلخال تغراي سعبو اب تغراي زرئي زلو حدش تمع بالتات مصاخ انتي تاريخ الزبل زرزر حبريتانا بخم كنبلينا لايك كومنت سبسكرايب نقولكم نمدلونا اسكع فصامه بمصنع تكتاتلون عدم نابزر زر حبريتاتو كنسجر كان زفلت قدمه كلتا معلتي مالتون تقمتي 3 عامه مرت بعقصصرا غز مدبرو اب مقلز جبرت ارمي اسران كلتن كور حدن كلتن كبيد زتفخله هندبتاو تقوم منقسقاس جميرانيرا از منقسقاس ناي محيان تقماط من حتو زحزلن تخون برغصه تقمت 3 عامه مرت تجمره تكبراوي ناي تقوم منقسقاس ولاقا انتخونه سراوي تግራይ بتدغاغامي كعربو صنح حتو يو برغص سراويت سلاماو سلف نخبر حقاو دغاف سلازي بلو نزح حجزن مخبار قبل سراويت مكلخال تግራይ ازيو ديسيبلين بستملو ملكعو نز ጉዳይ ዚህን ዓመታት ካብ ህዝበይን العلي اي جددن بمبال بسقطه حلفو تصاورو صنحيو يخون امبر اب زحلفو كلተ معلتات ግን تعغستو تصنقيقو يمسل سراويت تግራይ ናብ ከቢድ ቁጣዕ ሰገረ ናይ ተቃውሞ መንቀስቃስ ክጅምር ዝኻለ ብፍላይ ኣብ ሰራዊት ትግራይ ዘሎ ናይ ጥቅምን ናይ መሓያ ሕቶ ካብ ናይ ውልቀ ሰራዊት ትግራይ ሕቶን العلي ናይ ስድራ እቲ ሰራዊት ጸገም ስለ ዝኾነ ውን ቁልጥፍ ምላሽ ዝጠልም ምዃኑ ውን እዩ እንዳተገለጸ ዝርከብ بفلاي نبارات آبالات سراويت مكلخال إثيوبيا خونه نبارات آبالات فيدرال بوليس حلف تقمات من محيو من كرخو مسمو خالم تتحيزم أخل مسواتين تقراي كافيلنا لمنتاي أحناون حلف تقمات من محيانا أي حلولنا نزبل سفيح نيتقوم من كسقاس هائلم دحر مجمر اتناي تقوم من كسقاس ون سورن داسددا كمر رحكم سخالي زقلصه قبض بتوسخون ناي مريت حتو زلوم ازم آبالات سراويت مكلخال تقراي نجوباتو خيلا اتوهابم محياون توسك برلاون صويت كم زغربويا زبصحنا حبريتا زملخت بزملكعو انداتغو حرز قصله كبير ناي تقوم منقسقاس سورو اندانوحه نابز بركز كبصح كيلي كابزي بمبغاسون اتوم ابالات سراويت نابي بي صحفه بريزيدنت كزيوم ممحدار تግራይ ليتنال جنرال تادس وردت حيسوم اتوم استغلص انتخون 4 كابتوم سراويت عتق زوننون تخونو قصروم نا 400 زخونو كالوت سراويت دما تفتيلوم نتي بي صحفه كم زخببون تحيسوم ون كم زعتو استغلصه برغص بريزيدنت كزيوم ممحدار تግራይ ليتنال جنرال تادس ورده افت بي صحفه زي مصنحون حدا كم اونتا تغيرو توسيديو بدحريون اتي ناي سلفي منقسقاس تطنخيرو قصينو اتوم بريزيدنت كزيوم ممحدار تግራይ ليتنال جنرال تادس ورده كرخبو زي خالو ابالات سراويت تግራይ بقطتا ناب مسمر كحا بممرح منقد كعصيم جميرهم دحرزون اتتقامو تطنخيرو زقصلن تخون قال عززت سراويت تግራይ بفلاي كم جنرال يوحنس ولد جورجسن جنرال ماشو بيان زبلو امرر حسراويت تግራይ نتغدا كرغاغو والكوا انتفتنو حيلتات سراويت تግራይ حتونا صباح دحر صباح انكي تبهله حاصير ملاش انت زيتو خايبنا فصيمنا ندحريتاي دملاسن زبل ازيو ترر زبلق وام كان صبارقو كيلوميم بفلاي دما اتوم سراويت بترغاغام خغلص وز تراي دما
حتىخم قبوئيو صباح دحر صباح نملسلكم من زبل قالات قد محزك وحبنا صنحيو يخون بركاب قال زسلله الزبحال تكبروا ملاش وحبنا سلازي خاله حزي قلص زخونه على تقوريصم بزم عالتزي ازي كنقبر لكم من زبل ملاش كتهونا لكم زبل ترى زبل قوام كم زحزو يستقلصه ازم مسكونه بريزيدنت كزيو من محدار تግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ሆነ አቦ ወንበር ውድብ ህዝብ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል እነቶም አባላት ሰራዊት ትግራይ ናብ ሓወልቲ ሰማዕታት አዳራሽ ብምምራሕ ዘዘራረቦም እንትኾኑ እቶም ዘለው ጸገማት ብምርድም ኣብዛ ሓፀረ ግዜ ዕለባት ደም ሃብ ኣበ ስምምዕነት ከም ዝተበጽሑ ብፍላይ ኣብ መሃያ ዘርኦ ጸገም ንምእላይ ውን ወሰኽነ ምግባር ኣብ ስምምዕነት ከም ዝተበጽሐዩ ካብቲ መድረኽ ዝወጹ ሓበሬታ ከመላኽቱ ዝተረዩ ይኹን እምበር ድሕርቲ መድረኽ ድማ እቲ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስ ካብ ከተማ መቐለ ናብ ካልኦት ከባቢታት ትግራይ ውን ክስፋሕፋሕ ተራእዩ نمسمر عدقرات مقالة أبا كلتا بوتا مالتون أبا فروين حاويسو أبا أقلع زعاصو كبيرنا يتقومو من كسغاز تقابران تخون أبا زوبا مأخل دما أبا نبالتون تامساسالين نيتقومو من كسغاز بمكيالو الجاروت ترانسبورت كابن نابن مولو تقاريسو وعيليو إذن يتقومو من كسغاز جن لومون كغزل ترأيلو بفلاي لما عندي أبا كبابي أقلع زترأي كبير نيتقومو من كسغاز جنرال ماشو بينا نتقود داينا من رقا نابتو وطاولا كونتا مرحا زي حسبو نقر يقدمو أمنم بوتا أمنم سرح يلي هذه العب سرح العبي يلي نزوي تسقيم له سراويتي ودي تسقيم له هذه العب سرح تمنقس زيون اولي نزوي سراويتي نزوي تحقق متن دي منقس تويل هذه العب تسقيم يلي فتح الحوينه قوينا فتح لغير اكل هذا سلسله واحد محديك متسيو كمت قبريه تولنا طونكا يسمع معنا لذي خوينا قل نافتا بوتر على حينا كانتنا ولا نقدر نقل صارت مفتوح المسألة خلص لا تقلي كسرها كايو لا خاسي كسرها كايو خلها خام لا يناي حاجة الرأيو لا يناي حاجة الرأيو أنا ودي 10 عمتي سخاود 8 عمتي كسرها كاي حق خايو حق خاي كسرها كايو احنا لنا يا عمتي حقول حيل كرب لسه بعد صوموني اهود باجت وديو صوموني له غير كزور الكرم ويلي انا الكلمه ما نحتاجش لك كم تزرخمو حيلتا سراويت تግራይ عقلهم كم ዝጸንቀቁ እዮም ዘርኢ ምክንያቱ ድማ እቶም ኣባላት ሰራዊት ምክልኻል ትግራይ ንጀነራል ማሾ በየነ ግልጽ ዝኾነ ሓሳቦም ካንጸባርቑ ተራእየምለው ብፍላይ ሕቶኦም ንጽባሕ ዘይበሃል ገዛዕዮ ሎሚ ዝምለስ ንጽባሕ ወይ ከዓ ንድሕር ጽባሕ ብዝብል ቃል ዘይስገር ከም ዝኾነ ብንጹር ንጀነራል ማሾ በየነ ካርዶ ተራእየምለው ጀነራል ማሾ በየነ ውን ነቶም ኣብ ናሃር ዝጸንሑ ሓይልታት ሰራዊት ምክልኻል ትግራይ ከረጋግጽ ዝኽእል መደረክ ገብር ዋላ ኳን ተፈተነ كسمرلو كم زي خاليو اندا تجلس ازركب از خمزيلو اندخلو وجن بريزيدنت كزياو ممحدار تقراي ليترال جنرال تادسو ورده حيلتات سراويت مكلخال تقراي زجمرو كبير زي تبخالنا يتقوم منقسقاس صعبو ابز حلفو كلتا معلتات مالت ونت مالن لومن مس كابينو اب هصوص اخيبا تقميطو كم زنبرس تجلس انتخون نا حيلتات سراويت مكلخال تقراي تقماط من محيان كم محيش زخل حدش رقق دنبي كم زمرحون اندا تجلس يركب از دش دنبي انت عينت طقمتات نحيلتات سراويت مكلخال تግራይ ሒዙ ክመጽ ከም ዝኽእል ንጹር ዋላኳ ኣብቲ መግለጺ እንተ ዘይተገበረ ገለሊሕኹም ዝወጹ ሓበሬታ ከም ዘመላኽቱ ወገን ሓይልታት ሰራዊት መከላኸል ትግራይ ተጠቀምቲ መሬት ዝኾኑ ባይታ ንምፍጠር ኣብቲ ዝተጣይሻ ሓድሽ ደንቢ ከም ዝጸደቀ እዩ እንዳተገለጸ ዝርከብ ካብዚ ብተወሳኹን ንጁባቶ ሓይሎም ክወሃቦ ካብ ጽንሑ መሓያውን ውስን ወሰክ ክግበረሉ ከም ዝተወሰነ እዩ ዝተገለጸ ብፍላይ ከም ዝፍለጥ ሓይልታት ሰራዊት ትግራይ ወርሓዊ 4000 ብር ከም ዝረኽቡ ዝንገር እንትኸውን በተነ ሕዚ ወሰኽ ናብ 7000 ብር ከም ዝረኽቡ እዩ እንዳተገለጸ ዝርከብ يخون امبار ابو وشت سراويت تግራይ وزف ናይ 5 ዓመት መሃያ ኣይተኸፈለናን ብምባል ተቃውሞ ከስምዑ ጸንሑ ሓይልታት ፍሉይ ሓይሊ ትግራይ እንታይ ዓይነት ምላሽ ከም ዝወሃቦም ግን እስካብ ሕዚ ንጹር ሓበሬታ ክርከብ ከም ዘይኽእል ዝተገለጸ ኣብ ናይ መሬት ዕደላ ድማ ሓደ ዓብይ ዜና ዝተሰምዐ ካብ 140 እስካብ 200 ካሬ ናይ ሓይልታት ሰራዊት ትግራይ ንኽወሃብ መደባት ከም ዘሎ እዩ ዝተገለጸ ብሓፈሻ ሓይልታት ሰራዊት ምክልኻል ትግራይ ኣብ ዝቕንያት ከካይድዎ ኣብ ጸንሑ ሰፊሕ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስ
ብምጥቃስ ጭቡጥ ዝተፋሓለ ለውጢ ከምጽእ ዝኽእል ሰፊሕ ውጽኢት ይርአ ከም ዘሎ እዩ እንዳተገለጸ ዝርከብ። ሰራዊት ትግራይ ዘካየዶ ናይ ተቃውሞ መንቀሳቐስን ዝወለደሉ ውጽኢት በየናይ መንገዲ ትምልከቱ እቲ ሰራዊት ዘካየዶ ተቃውሞ ከግብኡ ድዩ ዝተውሃቦ ምላሽ እኹል ድዩ ንዝብል ሕቶና ኣብ ኮሜንት እስኪ ምላሽ ሃብሉ።